السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله تعالى، من بعد ما تمكنا في الدروس السابقة من يعني تعلمنا les lettres de l'alphabet، يعني تعلمنا شنو هما les lettres minuscules، شنو هما les lettres majuscules، شنو هما les lettres ديال الدفتر. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نتعلموا اشنو هما les pronoms، pardon، اللي هما تنقولوا حنا بالعربية الضمائر. Les pronoms اللي هما الضمائر فيهم ما يسمى ب يعني donc عندنا الضمير je، عندنا tu، عندنا il، عندنا elle، عندنا nous، عندنا vous، عندنا ils، عندنا elles. بطبيعة الحال هادو كيتسموا الضمائر، les pronoms personnels sujet. Donc je، عاودوا تبعوا معايا، عاودوا رددوا يعني من بعدي: je، tu، il، elle، nous، vous، ils، elles. هنا شنو كنعنيو ب je؟ كنعنيو بها انا. باش شنو كنعنيو ب tu؟ تنعنيو بها انت او انتي. شنو كنعنيو ب il؟ كنعنيو بها هو، elle هي، nous نحن، vous أنتم، ils هم، elles هن. فهذا بالنسبة لما يسمى بالضمائر في اللغة الفرنسية، خصنا نتعلموهم ونحفظوهم، نتعلموهم كتابة وحفظا، كتابة وحفظا، لأنهما اللي كنستعمل في la conjugaison مع جميع يعني الأفعال في اللغة الفرنسية. عندنا je، tu، il، elle، nous، vous، ils، elles. Donc نتمنى انكم تستوعبوا هاد الدرس. تسناوني في الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.